وهذه حكيم واش رمانه. هذيك تفاح ادم، مليحة العقم هذيك. اليوم ايفار كان عند محل توابل القسطاس والمتواجد في عين مليله وبالتحديد في زنقة زازح. ملوخية، بوزلوف، كاين حتى تيكا مصالة، ما عرفتش هي هذا. تيكا مصالة. ها؟ جميع الخلطات الجزائرية والعالمية راهي متوفرة عندنا باحسن جوده. كاين المسمنه، tisane تاع التنحيف، كاين حتى الشاي تاع سريلانكا. جوز الهند يا خويا مليحة للبشره ومليحه للشعر. مليحة ثاني الماكلة. قول والله. والله. حكيمة، اعطينا شوية قهوة من هذا. انتعاش la betterave مرحي. عندي ذاك العسل الحر ثاني، الله يبارك، كاين. بسم الله. ايه لعبة ايفارا لعب. A few moments later. ايه الحمد لله، بيعاونكم خاوتي. يا رواحنا وراك رايح. ثوم من ثوم هذا، ما كاين حتى ثوم.